مرحبا، كيفكم؟ أنا اسمي سدير. وأنا اسمي هديل، وهاليوم حنعمل معكم وصفة دونات. حنحتاج بيضة وملعقة كبيرة سكر ورشة ملح وزبدة، 100 جرام زبدة وخميرة، كاسة إلا حليب وكاستين ونص طحين، فانيلا و baking powder. هلا خلطنا كل المكونات مع بعضهم ورح نبلش نعجنهم. عجينة معنا رح نتركها بمكان دافي ليتخمر لأنه الأجواء باردة. بعد ما تخمرت معنا العجينة رشينا هون الطحين وحنبدأ نفردها. نتركها ربع ساعة ليرتاح. ويلا عندنا لازم يكون كمية الزيت شوي زيادة، ورح نبلش نقلي الدونات. بلشنا نقلي الدونات، هيك صار شكلهم بعد ما قليناهم. شوف الشكل بشع. هيك رح نجهز الزينة، عندنا sprinkles وشوكولاتة، هيك شكل شو حلو. هلا حنبلش نزين الدونات.